وفي خصوص يوم عاشوراء سن لنا صلى الله عليه وسلم صيامه، فكان من جملة السنن التي يترتب على صومها من الفضائل أنه يكفر ذنوب سنة، وأنه يعدل صيام سنة، فيحصل صاحبه ثواب صوم سنة، ويحصل صاحبه من صام في يوم عاشوراء كفارة ذنوب سنة. صوم في عاشوراء أي أن الإسلام عندما جاء كانوا لا يصومون رمضان لأنه لم يفرض عليهم، فكان النبي صلى الله عليه وسلم أعجبه الصيام يوم عاشوراء. وقد مر معنا في جملة أحاديث أن النبي استحب صيامه لأجل أن ينصر موسى عليه السلام لما قال له اليهود أنه يوم نصر الله فيه موسى على فرعون، أو نصر الله في بني إسرائيل على فرعون وأغرقه، فقال النبي عليه الصلاة والسلام نحن أحق بموسى منكم، فأمر بصومه أي جعل الصوم مناسبة شرعية وضعها النبي صلى الله عليه وسلم في مقامها الشرعي، فصارت السنة صيامها، من أراد أن يصوم فليصوم ومن أراد أن يفطر فليفطر. ثم مع المدى الزمني في السنوات ظهر ثوابها وفضلها. أولا كان النبي أمر بالصيام العاشر، ثم بعد ذلك ندب في آخر حياته الصيام التاسع والعاشر، وفي بعض الأقوال الصيام اليوم الذي قبله واليوم الذي بعده. تعددت الأقوال في سنية الصيام حتى فرض الصوم. عندما فرض الصوم على الأمة صار الأمر اختيارا، من أراد أن يصوم فليصوم ومن أراد أن يترك فليترك، ولكن يكاد أن يكون الاستحباب للصوم للثواب المترتب عليه. ومعلوم أن من صام يوم عاشوراء غفر له ما تقدم من ذنبه، أو حسب له صيام سنة في بعض الروايات. فمن هنا صار الاستمرار في الصوم مطلوب، بحيث أن الإنسان لا يفوت عليه صوم هذه الأيام الفاضلة. صوم عاشوراء إذا حبينا نتكلم عنه فإنه في حديث صححه الأئمة، وآخرهم كان الشيخ أحمد بن الصديق الغماري في كتاب اسمه هداية الصغرى في تصحيح التوسعة على العيال يوم عاشوراء. وهذا الحديث من وسع على عياله يوم عاشوراء وسع الله عليه سائر السنة. عبد الله بن المبارك من السلف الصالح كان يقول جربته 60 عاما فوجدته صحيحا. ثم سن لنا فيه أن نوسع على عيالنا، ووعدنا على ذلك أن يوسع الله سبحانه وتعالى الرزق على من وسع على عياله في يوم عاشوراء طول سنته، وعامه كلها تكون موسعة، ويوسع الله رزقه إذا وسع على عياله بأن سلم لهم من المال الحلال ما به يسرون ويفرحون ويجدون ما يطلبون ويرتاحون إليه في ذلك اليوم، فهو يوم التوسعة.